مزين نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. آه يا ليل، آه يا ليل، آه يا ليل، يا ليل. آه يا ليل، هدوم سميرة تي في دوم، يا ربي دوم. بين البرح واليوم الولاية محلى، فيها الفرح مسرور والله ما ننسى. بين البرح واليوم الولاية محلى، فيها الفرح مسرور والله ما ننسى. عديتها مع غزالي احنا في بستان، عديتها مع غزالي واحنا في بستان، الويلة من الليالي بين الورد والسوسان. ليل يا ليل، ليل يا ليل، بين البرح واليوم الولاية محلى، بين البرح واليوم الولاية محلى، بها الفرح مسرور والله ما ننسى. الولاية محلى فيها زاد الغرام، الولاية محلى فيها زاد غرام، يا ريت نزيد مرام يكون حبيبي قدامي. ليل يا ليل، ليل يا ليل، بين البرح واليوم الولاية محلى، بين البرح واليوم الولاية محلى، فيها الفرح مسرور والله ما ننسى. نتفكرك اليوم، آه يا ليلة البارح نتفكرك اليوم، بها قلبي فرح نصعد معاها اليوم. ليل يا ليل، ليل يا ليل، بين البرح واليوم الولاية محلى، بين البرح واليوم الولاية محلى، فيها الفرح مسرور والله ما ننسى. بين البرح واليوم ولاية محلى، فيها الفرح مسرور والله لا ننسى. بالله يا الغالي من الصحرا شوفني غزال، ومنو ما نقطع يا سي مازال حي مازال. بالله يا من الصحرا شوفني غزال، منو ما نقطع يا سي مازال حي مازال. الله صحة عيدكم. أجي وخذ مني كلمة، ولا انت لقيتو تما، هو ظريف مولاه ما شبيه الخيال، سقسي على شفاقي زعما يطول الرجال. بالله يا الغدير. جراحي مازال. نوصيك باش تبدا تهضر ولا لقيت زين المنظر، قولوا له رحلوني يحير والوعد غلطان، ما صبت باش نزيد نتصبر كغصن غصان. يا غالي حنا بني غزال منو ما نقطع يا سي مازال حي مازال. سقسيه واش راهم هني، انا فراق وراه قتلني، ما صبت له يدفعني ما طلبت الحياة، متبوع في الزين ومرمي ضبني نعمة. لا يا لغالي صح بلي غزال منو ما نقطع يا سي مازال حي مازال. لا يا لغالي الصحرا شوفني غزال منو ما نقطع يا سي مازال حي مازال. الله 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 الله، وشنو هذا الصوت ما شاء الله، الصوت الحلو في العيد الحلو، عباك واش نزيدو اكثر من هكا؟ دوك يزعفوا علينا الضيفات الاخرين. لا لا راجعينهم، هذوك مالين الدار، مالين الدار. خلاص مالا كي مالين الدار نبداو على يميننا، هي normalement ladies first، mais نبداو نحكي لكم انا حبيت نبدا به، قاصني الطربوش تاعو الواحد يمدهولك رياض. سامي زريها بصحة عيدك، كل عام وانت بخير. خويا رياض صباح الخير كامل يتابعونا في قناة سميرة تي في، صباح الخير منال، صباح الخير كذلك الضيوف الكرام، صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. سعيد دائما انا نكون في سميرة تي في، هذا اظن 4 مرات واني نجوز، donc شرف لي اني الاقي جمهور ومشاهدين قناة سميرة تي في، كل عام وانتم بخير. وحنا شرف لنا انه دائما تكون حاضر معنا في كل عيد. الله يسلمك رياض، شكرا ميرسي. يلا نروحوا لبنات الدار. يلا نرجع لبنات الدار كما قلت، نزيهة معنا، شوفان نزيهة وسارة. وشفون. voilà انا سمعت وشفان وشفون. OK باش ولفنا les sisters نزيهة نازو ساره. Alors le nom de famille c'est وشفون. مرحبا بكم، وكيفاش جوزتوا رمضان، كيفاش جوزتوا صبحة العيد قبل ما تجونا bien sûr؟ Eh ben العيد كما هو العيد مع سميرة تي في، عيد اخر، جو اخر وذوق اخر. صحة عيدكم، صحة عيد جميع المشاهدين، ان شاء الله يكون عيد بالصحة ولهنا على كامل الامة الاسلامية ان شاء الله، إن شاء الله. والجزائر الحبيبة ديالنا والشعب الجزائري. العيد نازو هي دارت الحلوة، انا ما نديرش، يعرفوني المشاهدين انا ما نكذبش. والفوق انت خلاص، انا نطيب وهي مولات الحلوة. بصح علاش ما فهمتش؟ ما نحبهاش، مالح وحلو هكا ما في ال concept تاعهم على حساب la taille تفهم. قلت لهم قبل في الكواليس دوك نبدا نوالف، parce que انا من enfin قليل وين نتفرج برامج تاع الطبخ، بصح دوك نبدا نوالف كي ندوق. اهم شيء راكم معايا في الفكرة. نعرضوك خلاص les prochains tournages نعرضوك invité d'honneur ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. سامي واش درت انت؟ احكي لي. كاش كاطو كاش لا لا كاش ماكله tu veux dire ولا كاش ما طيب؟ انا على بالي باللي يعرف يطيب كاطو. طيب كاطو؟ لا لا ما شاء الله، كما قال لك واحد كي يجي سميرة تي في ويشوف حلوة كيما هذه يحشم يقول نعرف نطيب. لا لا ماشي نحشم نعرف نطيب، يعني خليت واش كاين وجيت نشوف انا الحلوة. واش طيبت هذا العيد؟ ما طيبتش والو. لا الحلوة خاطيني، انا في ندندن نعرف. يا خلاص. donc بصح ما شاء الله نشوف طابله راهي ما شاء الله منورة بالكاطو هذا، vraiment on va goûter من بعد. باش تحب تتقهوى généralement في premier jour تاع؟ شوف انا je suis salé. Salé mais non généralement team salé même الصبحه تاع العيد تاكل salé par exemple. انا bon الصبحه تاع العيد ما نكذبش عليك نحب خبز الدار. شوية زبدة شوية حاجة ناشفة مع الصباح. Voilà، واذا كليت بالك ناكل الشارك العريان. Voilà، mais tout ce qui معسل et tout عندك حنا في العراس. رانا كل يوم بقلاوه، كل يوم هذه، كل يوم. donc ماذا بيا تكون حاجة تقليدية و sec، surtout sec. وانتم كيفاش صبحة العيد؟ توجدوا لها la veille؟ هذوك كاين يديروا السحور الاخراني تاع رمضان، من بعد ينوضوا الصباح، كيفاش انتم توجدوا؟ on enchaîne هذيك. حنايا باش نفهم رياض لانه جديد على القناه، انه le concept تاع sisters عوايد زمان تشوفهم مع les sisters، تشوف la nouvelle génération، ويقولوها دائما، يقولوا on n'est pas des chefs، on est des amateurs de cuisine. à chaque fois يركزوا على هذه النقطه. هذه زعما باش تبعدوا العين ولا؟ Exactement. On est des amateurs de cuisine، كوزينه تاع جده وتاع يما. Exactement. اللي خلاوكم تحبوا المطبخ. Voilà، من صغرنا، c'est-à-dire نبينوا في l'émission تاعنا que la relation familiale بين زوج خواتات، خيات، كيفاش يكونوا مشنفين زعفانين. وكانهم في الدار، صح. Voilà، ça n'empêche que هذه هي، même si c'est des femmes actives، mais les traditions والتراث تاع بلادنا مازلنا شادين فيه. اهم شيء. هذا هي، c'est pour transmettre que même la génération جديدة ولا صغيرة ولا مازالها شاده في العوايد. اهم شيء. سامي زرياب دوك تطرق لواحد النقطة شابه بزاف، قال لك انا ما نقدرش ناكل les gâteaux بزاف parce que في العراس يعطونا des gâteaux، beaucoup de gâteaux، mais ولينا نشوفوا مؤخرا ولاو العائلات الجزائرية ولا الامهات ربات البيوت ولاو يفصلوا بين les gâteaux تاع العيد و les gâteaux تاع العرس. On est d'accord؟ Non، لا لا، بصح ولاو جات يامات ولاو يخلطوا، تلقاي ما باليش وشنو les fruits في العيد، ما باليش، ça passe pas. انا نشوف، انا je sais pas، نشوف بلي ça passe pas. حلوة العيد. حلوته، سواء مقروط سلطان الميده ولا تشارك العريان ولا تشارك المسكر. اسمها هذيك سامسا. ولا السامسا bien sûr، فوار السامسا، voilà، جو عنده حلوة الطابع، voilà، donc c'est une variété entre يكون شوية معسل. الفانيد ما نديروهش في العيد، فانيد تاع العراس. Les fruits، مانيش غلط ياك؟ Les gâteaux prestige par exemple. Les gâteaux prestige، voilà. C'est pas des gâteaux تاع كيما قال لك، كاين اللي يحطوا الخفاف الصباح، كاين اللي يحطوا المعارك. خبز الدار. كاين اللي يحطوا خبز الدار، c'est ça، هذه هي. انتم واش تحطوا الصباح؟ حنا c'est خبز الدار يكون كاين، و bien sûr الطابله تاع الحلوة تكون مديوره. Les Algérois généralement نوضو جيعانين، on dirait pas صمنا 30 يوم. نوضو جيعانين. Non، انا ما نكذبش عليك، انا تشارك ولا واسمو اللي فيه الطليه، هادو العرايش. العرايش. العرايش ولا تشارك بكاس حليب، وانت؟ انا مشوك بصح معسلات، اللي يجوا معسلين. اللي يجوا معسلين. ماشي الناشف. انا نحب الكروكي. حنا يحصل. هذاك واش مع قهوة حليب يجوز. اه سامي، الكروكي ماشي يحصل. لا لا، مع قهوة حليب. لا لا، تاع les sisters، تاع les sisters. حنا en tous les cas يجيو على 11 تاع النهار، قول ما كانوا صايمين 30 يوم. في نهار العيد، non، في الدار يجوعوا à 11. صرتو تانيك واجد. Non، انتم ولفتوا لهم، parce que لو كان تذوق طيابهم تفهم، il faut voir كيفاش يطيبوا، الله يبارك. صبحة العيد كيفاش، واش طيبتوا هاد المرة ولا qu'est-ce que vous avez programmé pour aujourd'hui؟ Alors حنا في عوايدنا نوسيو العصبان. Donc العصبان في العيد الصغير. انتوما تجيكم bizarre، حنا d'habitude في العيد الكبير. انا مانيش نفهم، لازم تشرحوا لي بالعقل، العصبان تاع الدواره يتوب في العيد الصغير. كنا ما كليناهاش رمضان كامل. D'accord. حنا c'est la tradition تاع جدانا الله يرحمها، يمات ماما، donc هي اللي كانت تواسينا العصبان في العيد الصغير. العيد الصغير نفطروا بالعصبان ودير كانا مقارون بالترك ولا نديروا رشته ولا طعام الابيض، بصح العصبان فيها. Dans tous les cas فيها. فيها، d'ailleurs شوفي المنال. على بها يحبوا يفطروا على 11، من 11 هما ياكلوا حتى الزوج. هذه هي. وديهم تخمة، وديهم تخمه، واش نقول لك. Alors في رمضان نشريو الدواور بزاف باش نعصبنوهم نهار العيد، parce que c'est toute la famille، اللي ما فطرش يدي معاه عصبانته ويروح. ما حقه يديه معاه. يعطيك. صح. سيرة العصبان، vous êtes algéroise و vous êtes algérois تانيك، ديروا العصبان صبحة العيد؟ اصلي مداني. مداني. حنا اصحاب المديه وبليده. كامل هذا ال secteur. حنا ما نديروش العصبان نهار العيد، حنا يديروه في ليلة النص تاع شعبان، يعيطوا له تعصبينه، يقول لك باش رمضان يجي معمر، يجي ملموم، يجي مليح. يجي زعما بخير. Voilà، يجي بخير. وفي رمضان كاين deuxième quinzaine نديروا المصران. المصران، ظلمه مصران. اه، ظلمه مصران. حمراء ولا بيضاء بالجلبانه. ولا حمراء، voilà، في نص تاع رمضان يزيدوا يديروا. ظلمه مصران. يلا نشوفوا ايضا المتصل اللي راهو معنا ولا المتصله، واش مطيبين فطور اليوم؟ الو، صباح الخير. الو الو، صباح الخير عليكم. الو، صباح الخير. صباح النور، عيدك مبارك، شكون معنا؟ عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير، عقوبه العام الجاي ان شاء الله. شكرا، شكون معنا ومن وين؟ انا ليلى من البيار. خيار الناس. مرحبا. الناس البيار. كيفاش جوزتي صبحة العيد ليلى؟ جوزناها كيما حنا، كيما الناس، عائلة يعني جزائريه، نضنا. وجدنا la veille تاع العيد، وجدت اليوم الصباح الفطاير، parce que حنايا كل عيد لازم نديروا الفطاير بالزبيب والزبده والعسل. الله الله. صبحة العيد هذه لازم، والخبيزات تاع القطايف. القطايف في العيد ثاني ما تكونوش ما ديروهمش بزاف في رمضان ولا كيفاش؟ نديروهم بصح في العيد لازم، في صبيحة العيد هذيك الخبزة تاع قطايف في الطبسي تاع العشاوات والفواره تاع الصمصه لازم تكون صبيحة العيد. donc ضرورية. ضرورية. واش رايكم نزيهة وسارة؟ كاين اللي يديروا خبز القطايف الاخرانية c'est vrai، تبقاو على خير. تودع يودعوا بها رمضان. spécial تاع العيد، spécial تاع العيد. وكاين اللي يديروا الصمصه. Généralement c'est الصمصه beaucoup plus. D'accord. ليلى. نعم. واش رايك في بلاطو سميرة تي في صبيحة اول ايام عيد الفطر؟ واش نقول لكم يا اختي العزيزة، بارك الله فيكم. ربي يخليك. بركة سي رياض. ربي يخليك. وما نساوش منان. يعيشك. وما نساوش نازو les trois sisters اللي راهم منورين الشاشة تاع قناة سميرة. هما معنا زوج، الثالثة نديروا لها تحية. لا تعرف le concept تاع les trois، هما نوجهوا لها تحية. تحكي على les trois. لميا oui نوجهوا لها تحية. نوجهوا لها تحية. نوجهوا لها تحية ونقول لها عيدك مبارك والعام وانت بخير. وانت بخير ليلى، تحياتك واهداءاتك بمناسبة عيد الفطر. لمن تهدي تحياتك كامل؟ نهدي la famille كويدري، et la famille خلافي، et la famille قماش، واللي يعرفوا ليلى و mes collègues de travail. ان شاء الله كامل يكونوا راهم يشاهدوا فيك ونقولوا لك صحة عيدك مرة ثانية وجهينا. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله قناة سميرة تكون دائما منورة ان شاء الله. يا رب بكم انتم اللي ان شاء الله دائما تنجحوها بوقفتكم معها. اكيد. طبعا نعاودوا نذكروا برك مشاهدينا بانه يقدروا يتواصلوا معنا عبر الرقم الهاتفي اللي راه ظهر اسفل الشاشة 023 80 39 46. تقدروا تتصلوا بنا عبر هذا الرقم باش او عبر الصفحة الرسمية لقناه سميرة تي في. ساعة الرقم هما يحبوا généralement باش يقصروا معنا وباش يوجهوا التهاني تاع العيد. نقول لكم انا هنا، انا نستناو في اتصالاتكم. لكن في حال كما قلت رياض ما حكمتوناش على الرقم ظاهر اسفل الشاشة لقناه سميرة، ممكن تحكمونا على الصفحة الرسمية للقناة وين تبعتوا لنا تحياتكم واهداءاتكم، وان شاء الله احنا نجربوا قدر المستطاع انه نقراوهم. D'accord. يلا انا حاب نتكلم على واحد الموضوع مهم جدا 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 اللي هو راح تشاطروني الراي اكيد، ملح اليد تاع ربة البيت في حق ما تعبت في رمضان. شكون تبدا تهضرنا عليه ولا شكون يبدا؟ Déjà قبل ما نهضروا عليه، est-ce que عطاوكم ملح اليد؟ استناو نشوفوا سامي. Est-ce que مديت ملح اليد اليوم وحده عزيزه عليك، ما نقدرش نسيتي est-ce que la maman ولا ما نقدرش نقول لك. مدينا bien sûr، ملي بدا رمضان حنا نمدو. لا ملح اليد هي ملح اليد هي عادة. ملح العيد انا راك غلط، ملح اليد هي عادة. والله غير نقول حاجة، هي انت تعرف ملح اليد c'est quoi؟ ملح اليد oui واللي هو شوفي والله غير انا قبل واحد اليومين وانا نوجد يعني بي jour ندخل نشري وانا عندي الصرف، بصح غير باش نتصرف يكون عندي الصرف هذاك le jour تاع العيد. Donc يعني مديت خليها. لا بصح دقيقة، هذه العيديه، هذه بالك تاع الدراري الصغار. لا personne. Même les personnes. Non OK، هذه العيديه نقدروا نعتبروها عيديه ولا معليش نويتها من الحليب، لكن من الحليب نعرفوا في عوايدنا هي عادة تركيه اذا مانيش غلطه ساره، وعثمانيه بعد ما دخلوا العثمانيين عندنا ولات عادة جزائرية خصوصا عندنا العاصميين. Alors يمدها الزوج لزوجته ولا الاب لبنته ولا القراب عليه اللي وجدوا له ميده رمضان طيلة شهر رمضان. زعما حق ما تعبت شهر رمضان كامل وحق ما ناضت وطاحت. ماشي سهلة هي بلا مزيتها. لا ماشي سهلة، بصح هو ثاني كثر خيره كي بدها بلا مزيتها، ولكن كما يقول لك يحسن العون. انا كي نشوف برك العائلات تاعنا، كي تشوف الوالدة ولا نشوف خالاتي ولا اي عائلة مراة جزائرية كي تكون خدامه يعني تبريباري الصباح كيفاش راح تطيب، ومن بعد تروح تخدم تعاود تولي تعاود تزيد تطيب، ومن بعد الماعن je sais pas quoi. Parce que عام ودور راهي طيب c'est vrai، عام ودور وهي راهي في الكوزينة وواقفه وطيب، بصح رمضان راهي صايمه وهذاك الشياط وهذاك التعب وهذاك يعني elle mérite تستاهل. ندير لكم ملح اليد من والو هما يقولوا يمدوها مع قهوة الصباح. هي هذيك هي تجي مع صلاة العيد كي كملوا بعد الصلاة بعد ما يجوا ولكن ولاو ملح العيد. ماناش في العام هذا حاسه غدوه صباح العيد تاخذوا نعيط لك انا في التليفون نقول لك لا مدوها لي لا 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 deuxième jour بالك يفهم روحه ان شاء الله. لا بصح والله غير حاجة مليحة تشجع، ماشي bon هي ماشي لازم تكون تعبر عن الحب، هي تطيب هديه تحفيزيه، ماشي لازم تكون parce que كاين بزاف ناس عندهم فكرة هي تمدها شغل يكون un cadeau de valeur تاع الذهب ولا لا. ورده، قرعه ريحه تكفي، حاجة مليحه، le geste qui compte exactement. حاجة اللي تفرح. لا معليش، خلينا من كسوه العيد. ايه، هي من انصار ال cadeau. انت ما جابلكش كاع. والو، ايه justement، c'est normal، هي لازم كبير ولا ما كاش. oui، شوف، ماشي غير كسوه العيد، كاين حق العيد، كاين العيديه، y a plusieurs choses. Tellement t'as trop demandé، ما جابلكش. شوفي. Parce que كاين صيغ كبيرة وكثيره. Le profil تاعها، non، قولي لهم، parce que ال profil تاعك c'est quoi؟ L'anniversaire تاعها يبدا 3 شهور à l'avance. دعايه. 3 شهور، بعد شهرين، بعد كي يلحق. Comme انا صغيره، donc مازالني دوك جامرة راني بولادي ومازال عندي حق العيد. مليحه. دراهم العيد نديهم العيديه. مليحه. Donc حنا ثاني كنشوفوا ميرا، الشيف ميرا اللي هي ايضا نروح. روح الميرا، هي ايضا ضمن قناة سميرة تي في، ضمن عائلة سميرة تي في. ميرا. ميرا، مرحبا بك مرة واحدة اخرى. طول عمرك. لا لا، دقيقه، ريا، احكي لها على حق العيد ولا ملح العيد. لازم يكون. مدولك اليوم صباح ولا لا؟ مدولي. يا درا وشنو؟ حاب نعرف، تعرفوا انتم مثلا؟ Toujours تكون une somme d'argent، parce que la femme هي تخير واش تشري. هي تخير واش تشري، مليحة مليحه. C'est pour ça. Donc حباكم الريحه يا خوتي، ما تقدروش تتصوروا شحال راهي شابه. وغطيتها، خليتها surprise. اوه، ما شاء الله ما شاء الله. يطول عمرك. تشوفي منال؟ راني نشوف. كيفاش ندير؟ ندور لهم ولا باش يشوفوا المشاهدين ولا؟ كيما حبيت. ما تخافي نجي ندور لهم. انت اللي تعرف تشهي. هيا خلاص، très bien. احكينا برك واش درتي فيها هكا على السريع، الناس اللي راهم يشوفوا فينا باش يدوا فكرة ممكن. كسكس تاع اليوم فورتو 3 fois. علاش؟ علاش ثلاثة خطرات؟ باش يجي الله الله عليه، يعني تاع العيد و spécial كيما تاع العراس كيما نقولوا. ودرت له رشه تاع المزهر باش كي ندوقوه c'est la même chose كيما تاع العيد، كيما تاع العراس plutôt. مسفوف بالزبيب، la sauce تاعو blanche فيها بصل، شوية تاع فلفل كحل، شوية تاع القرفه. هذا واش بسيط سهل. Voilà، شوية سمن، شوية زبده، plutôt شوية زبدة وشوية زيت، هذا ما كان. وقدمته لكم هكذا بشوية تاع لوز محمص وشوية تاع les dragées، parce que علاش؟ اليوم عيد كيما العراس. صح. C'est la même chose. صح، يعطيك الصحه، شكرا لك. انا والله غير شهيتينا صح، بصح راني غادني دوكا ندوق، خلي حتى في الفاصل باش ندوق. D'accord. Donc يعطيك الصحة مرة واحدة اخرى، شكرا لك. عندك اهداءات؟ Oui bien sûr، العيد تاع الاهداءات. يلا تفضلي. من هذا المنبر نقول صحة عيدكم الكامل عمال سميرة تي في، وعلى راسهم سيده سميره، نقول لها صحة عيدك، كل عام وانت بخير. الكامل الشيفان تاع سميرة تي في، لعائلتي، عائلة بوشامه، و mes parents، ma mère، mon père، خياتي، toute la famille، ma belle famille، mon mari ان شاء الله يجي بخير وعلى خير، راهو في البقاع المقدسه. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله، وعجوزتي وشيخي bien sûr، والكامل la famille، ولادي ما ننساش، يعني وراسيم وريان. ربي يخليهم لك. يطول عمرك، يعيشك، merci à vous. يعطيك الصحه، ميرسي. كل عام وانتم بخير. مالا نعاود نرجع لك وعندنا مكالمة هاتفيه. عندنا اتصال رياض، نقولوا الو، مساء الخير وصباح الخير، عيدكم مبارك وين ما كنتم. شكون معنا؟ من وين؟ صباح الانوار والسرور، عيدك مبارك. مبارك، كل عام وانتم بخير. يعيشك، شكون تتصل بينا ومن؟ مرحبا. سلمك منال، رياض، les sisters، راكم منورين الشاشه. منورين بكم بوجودكم. منورين بكم اكيد. الفنان الحاضر معاكم سامي. سامي زرياب. كل عام وانت بخير. واش راهم ناس عين دفله؟ والله غير بخير الحمد لله، معك نصيره من عين دفله. خيار الناس وعاشت الاسامي. عيشوا بخير. لاباس الحمد لله، من عندكم كيف جوزتوا صبحة العيد؟ راكي عارفه، العيد الحلوه، يجونا الضياف، نستقبلوا الحباب، بعد احنا نروحوا l'après-midi نروحوا نشوفوا الحباب. على سيره الحباب، تو باينة احنا في العيد كاين اللمة وكنا نحكوا. نعم. هذا العيد جاني ناقص شوية parce que les parents ماهمش هنا، بابا ويما معيدين في الغربه، ونقول لهم منا من هذا المنبر صحة عيدكم، بابا حبوا، ماما عايشه. شغل العيد شفتي يكون ناقص، وناقصين العائلة تاعك شويه. C'est vrai، الحلاوه. الحمد لله. الحلاوة تنقص، ولكن justement احنا علاش انا دايرين هاد البلاطوهات؟ باش نحاولوا نديروا وننقلوا هذيك اللمه. هذيك الاجواء العائليه. Exactement. وربي يردهم لك بخير ان شاء الله نصيره. ان شاء الله ان شاء الله. نشكركم، فرحتونا في هذا اليوم المبارك، ونقول لكم bon نقدر ندير dédicace؟ اكيد، تفضل. La journée تاع les dédicaces en fait اليوم نهارنا. اليوم يومكم، يلا. La famille اكلوش كامل، والزوج تاعي واولادي، نقول لهم كامل معايا، بصح نقول لهم كامل صحة عيدكم، زوجي والعائلة تاعو، عائلة بوشنافه. ونقول لكم انتم تانيك bonne journée وصحة عيدكم، وان شاء الله اياماتنا كلها عيد باذن الله. ان شاء الله يا ربي. شكرا لاتصالك نصيره. نسلمك جزيلا، شكرا، بارك الله فيكم، ربي معاكم. منال ما قعدناش وقت كثير في البلاطو هذا، donc نقولوا لضيوفنا يعطونا تحياتهم لمن توجهوها، تفضلوا. Alors بهذه المناسبة نقول عيد مبارك لجميع الأمة الجزائرية والأمة المسلمة، وخاصة طاقم سميرة تيفي وعلى رأسهم السيدة سميرة، نشكرهم كامل، وانتم كانيتيك ربي يخليكم، راكم منورين بحضور القامة من قامات، يعني c'est un honneur d'être avec vous اليوم. إن شاء الله يكون عيد مبارك علينا كاملين. نقدم تحياتي الأسرة تاعي، عائلة وشفون في كل مكان، عائلة بالشيخ هي عائلة زوجي الياس، ولادي تاج الدين وإليا، وخواتاتي كامل وخياتي وخوتي وين ما كانوا، وإن شاء الله يكون عيد مبارك علينا ويشفي كل مريض ويرد كل غريب لبلاده إن شاء الله. إن شاء الله. سارة. La même chose، نقدم تحياتي لطاقم سميرة تيفي، المدام سميرة، la famille تاعي، la famille اوشفون، la famille تاع زوجي، la famille عون اينما كانوا، mes neveux، واحد راه في سان فرانسيسكو يشوفنا en décalé، والاخرين اللي راهم en France، كامل الناس اللي يعرفونا، les fans تاع les sisters وين ما كانوا، الناس اللي يحبونا واللي راهم يشجعوا فينا، الكامل الجزائريين اينما كانوا، الامة الاسلامية، ان شاء الله عيدنا بالصحة ولهنا، وكل عام وحنايا بخير، سنين دايمه يا رب. ربي يشافي المرضى ويرجع المغتربين ان شاء الله. عيدهم على بالي يكون شوية صعيب، mais بصح رانا هنا مع قناة سميرة تشوفونا ونقسموا معكم اجواء العيد، وربي يرجع كل غريب لدارو ويرحم جميع الموتى ان شاء الله، عيدهم في الجنة احلى، وكل عام وانتم بخير. شكرا ساره، شكرا نزيهة. سامي زرياب، يعطيكم الصحة عليك، كما قال لك عطيتوني فرصة باش نلاقي جمهوري في قناة سميرة تيفي. نقول كامل العمال تاع سميرة تيفي صحة عيدكم، من كبير صغير، من المديرة الى ابسط عامل، les familles تاعكم كذلك كل عام وانتم بخير، والعائلتي والعائلة الفنية كذلك، وكامل les Algériens qui se trouvent à l'intérieur ولا l'extérieur. وكما قالت الله يرجع كل غريب لاهله ان شاء الله، ودامت سميرة تيفي قناة متالقه، ودامت الافراح هي افراح سميرة تيفي ان شاء الله. كما قلت دامت قناة سميرة تيفي قناة المراة الجزائرية والعربية متالقه. فاصل قصير ونرجع، بقوا معنا بالك وتزابيو كرما لا امرض. مزين نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم.